شي وحدين يقتلونا يا صاحبي. خدامين المغرب غالي غالي، اوروبا رخيصه، اوروبا رخيصه. ما فهمتش انا منين. بزاف ديال الناس عايشين في الخارج جاو يدوزوا العطلة هنا في المغرب وقهرونا. المغرب غالي، المعيشة غاليه. اسمع اسمع معايا، هذا السيد فرقع الرمانه وقال كل شيء. اسمع معايا. تجيبوا هاد الرخا فينا صاحبي، هاد الرخا في اوروبا فينا صاحبي، وحنا ما كنشوفوا رخا بصراحه. انا ما كاين فين هاد الكرا رخيص. خدام كتقول لنا الدار في برشلونة كتقول لنا ب 30 اورو في النهار. فينا صاحبي كاينه؟ قيدنا النمرة التليفون نمشيو لحنايا. فين كاينه صاحبي؟ فين؟ بصح على الكذوبه صاحبي والخوه الخاوي. فين الرخا؟ وحده عاود كتنوض تمايا ساكنة في شي مزرعة ما فين، مخبعه في شي عروبيه ليها في الفيرمات ديال التفاح، وخدامه خدامه علينا. الزيت رخيص والطحين رخيص واللحم رخيص. اوروبا فين جاتو اللحم رخيص اصاحبي؟ في اوروبا فين هذا الرخا هذا؟ فين هذاك الجلافط؟ الجلافط واخا رخاصين، 3 5 الاورو، 4 الاورو الجلافط، داك الجلافط واخا رخاصين. الكبده خلاص ما نهضروش عليها، الكبده والقبضه داكشي عندهم رخاص. دابا ما نهضروش على ايطاليا والكفته، كفته مدقدقه. ايوا شحال كيدير السي محمد؟ شحال كدير اللحم ديال الكتاف والهبره؟ شحال السي محمد؟ هي اللحم ديال الكتاف راه دايرة السي محمد 12 13 اورو، والكفته دايرة 15 16 اورو. ايوا فين هذا الرخا؟ والزيت، الزيت غالي، انت كتمشي تشري الزيت رخيص، الماء غالي. سير شري volcanique الخضر شو شحال داير. انت كتمشي تقلب لي على التالي وتبقى تخربقوا علينا في الهضرة صاحبي، بلا ما يكون correct شوية واقع صاحبي. فين هذا الرخا؟ ما كاينش الرخا والشميشه والحياة زوينة قد في هذه البلاد المغرب، والله العلي العظيم ما كاينش حسن منها. بنادم صاحبي قاعد كي حاط رجليه، والله الا تنحشموا كاع نقولوا شي هضره، راك نتوما عارفين شنو واقع تما. الله يسمح للجميع وصافي.